اخويا دعانا من الوقت وانا غريب غريب. خويا دعانا من الوقت وانا غريبة، خويا والجابت امي منين اجيب منين اجيب يا خويا منين اجيب منين اجيب. خويا ونعتب نعتب على الزاج حليبه يا عمي. واويلا واويلا. اسمع اسمع زينب شو تقول له بعد. تقول له اخويا شقد قضيت ايام حلوات حلوات حلوات، خويا شقد قضيت ايام وياك حلوات حلوات، خويا ما طول ما طول كلش قصيرة، خويا ما طول كلش قصيرات، يطيح البيت راح البيت لا ما. الله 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 الله. اريد انعى اريد انعى. زينب عليها السلام مولانا بعد جمعت النسوان، جمعت النسوان وزينب نعت، قالت وين يلقى وين يلقى الضيع عزيزه وين يلقى وين نمشي ويا نمشي ويا نحمل يا ابويا ونمشي ويا. ابيات الدعاء حتى اقرا لك حتى اعرج لك على الشهداء. اي والله اي والله. زينب بعد من ردت للدار وشافت الدار ظلمه، الامام السجاد قال عم زينب تعاي هنا وانعي، عم لا تقعدين هنا على التراب. اسمع ايش ردت علي زينب، قالت له عم وين ما كان، عم خليني اقعد وين ما كان، عم كلهم احنان كلهم احنان، عم شالوا يا عم كلهم احنان، عم من زمان من زمان والله يا ما مروا علينا من زمان. تقول لي يا النايمين الملحات بعد ما ظن زمان فيكم. اريد اقرا لك هاي الابيات للزهراء سلام الله عليها. زينب تقول انا مريت بدار الزهراء، جيت المكان الزهراء خالي. انت بعد شايف من تمر على دار الوالدة، واويله واويله، يما ما لقيناك، يما مرينا على بيتك ما لقيناك، يما نموت وياك حبيبي يا يما، الموت وياك تمنينا يما الموت وياك، يما يا الحلم القاك يا الحلم القاك، يا الوالدة يا الحلم القاك، يطولون الغياب اهل المقبرة يطولون الغياب، يا يابا يا يابا يا يابا، وبعد ريهات ردتكم يا الغياب. ابيات الدعاء هاي الابيات للشهداء. مولانا واحد من الشهداء اسمه حيدر وحق فاطمة، عد هذا على اساس يتزوج بيوم الخميس، والدته ناذر نذر انه بيوم الجمعة يعني مصباح زواجه تنطيه دشداشه، مفصلت له دشداشه وتنطيه هي. انا اريد اقرا لك هاي الابيات. اي والله والشهيد بعد إله حق علينا. هسه هاي ام الشهيد ما عندها امكانية تباوع للزفه. اي والله ليش؟ لانه مولانا وليتها انحرم من العريس. والله قريت هاي الابيات في بيتها، قريت هاي الابيات. اسمع اسمع هاي الابيات. غرفة عريس يا حيدر بنينا، اخويا غرفة عرس يا حيدر بليلة، اخويا اشو قبل العرس وتفارق يا. اعيت سيد بخدمتك انا. اي انا ادري بيك ما تتحمل، ادري بيك والله ما تتحمل. غرفة عريس يا حيدر بنينا، غرفة عرس يا حيدر بنينا، اشو قبل العرس وتفارق. تدرون هسه هاي شو تسوي ام الشهيد؟ ليلية تطلع الدشداشه وتشتم بيها يلا تنام. الله اكبر. تقول له يما فصلت ذوبك، يما فصلت. ذوبك يما فصلت، وعلى طولك يما قدرت. يما يا الما حويت، يا الما حويت، يا الولد يا الما حويت.